حبيبه جيبي لي la glace. علاش وش بك يما؟ حرقتني تشكا اليوم. اوه خالتي كرميه كي تفسي هذه تشكا برك اللي تخدم فيك هذا مكان. يا فطومه حسبالك المرجل poupée جيتي تعلمي فيها. لا لا حاشا خالتي كرميه شفا عليك، دوكا بقاو لك غير 9 تشكات، تقلقيش كامل روحك، انا نجي كل يوم حتى يكملوا. حتى ينتقبوا رجلك. فطومه كتر خير خيرك والله ما نساوه. لا مزيان. لا سحقيتي ذهب ولا كاش وحده طيب في العراس ولا الجنازات راني هنا، ديريني كي يماك. الله يسلمك خالتي كرميه، انت صح كي مهمتي. حبيت نقصدك في حاجة، شنو هو ما لقيتش كيفاش نبداها لك. خير بنتي. يا خا هضري هضري، حشمتي مني ما تحشميش كاع، غير هضري. وشنو؟ العكشه تعرفوه؟ العكشه جارنا اللي يخدم في البلدية. انا علاش واش بيه؟ هذا شحال حنا كيف كيف، كل ما نويو نتخطبوا وليدك يوقف لنا في النص خالتي. شكون وليدي؟ لاز. وشكون غيره خالتي كرميه؟ ولا زوج دخلوا فيك لا تخطبتي ولا لا لا. يا على خاطر هو ما يتفاهمش مع وليد خالتي. شكون وليد خالتك؟ بونار. بونار ما يتفاهموش وما راحيش يتفاهموا، رايحين يتناطحوا كي الكباش في البطحه اليوم. غير هني قملتك. يما واش دخلها هي فيهم يتناطحوا ولا يقعدوا؟ شوفي حنونه ندبر عليك تدبره تاخذي لي الراي، قولي له جي يخطبك بالتخبيه ولا sinon تقعدي بايره كي حالتي، دبري راسك. نقولوا زعما جا خطبني وتزوجنا في ميزك راح يخلونا في حالنا حبيبه. قالتي قرميه الله يرضى عليك عاونيني. اختي كي عاد فيها بونار والله ماني عارفه، نشوف لا قدرت. احكيوا لهم احكيوا لهم واش كنت نحكي لكم انا قبيلة. احكي له احكي له احكي له تايك تظل معاه ويظل يحكي لك. Bon déjà في البداية تاع الحكاية زوجهم طايحينك فاهم. عمي علاوي غير جاي يدور عند الثالث. ادي الله غير نسيتها، كمل له كمل. لا لا خليتنا نصطياب علاه. ماني شافي لها مليح عمي علاوي يرحم بابك، الا غلط ولا صحح لي باش ما نغلطوهم. روح روح. Normalement عمي علاوي كان واقف قالوا واحد الزوج هذوك اللي كان طايحين غزر فيهم عاود الدار صاب واحد فاميلة هذاك اللي بقى جاي. يا ودي اصبر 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 كيما راك مش كاع هكاك على بالك. فيها حتى كي راك شافيها. والله ما على بالي واش كنت ندير كي كان يحكي لي عمي علاوه، mais بصح راني شافي باللي كان مصنهج مع خاوته مليح. المهم لازم نعطيك معلومة بالك هذه حكاية ما تفيدكش كاع، même تاريخ وكبرت في يدك هذه المعلومة. خلي عندك كتر خيرك بارك الله فيك. عمي علاوه كان يعطيني واحد زوج كلمات دائما نديرهم في بالي وكي نجي حنا نرقد نتفكرهم. كان يقول لي كي تضرب اوجع. هي بدات. الله يحفظك. وشنو يقول لك؟ كي تضرب اوجع. كملت الحكاية ولا خلاص؟ شوفوا فيا كي نهضر معاكم شوفوا فيا. الخطرة الجاية كي تعلموا هاد الحكايات وكذا ديهم من عند الاصل من عند المدرسة، فهمت؟ وتعمي بويكا، الخطرة الجاية ما تكذبش على المشاغر. سربي قهوة سربي. انا عمي علاوي.